يا أيتها الأنثى السمراء والبيضاء والشقراء والسوداء والحمقاء، يا من كنت في عيوني بمثابة كل النساء، إنني أرهقت جدا واكتفيت، شبعت ذلا وامتهانا، شبعت من المشاعر والبكاء ومن شهقات موتي في المساء ومن الحنين المستميت قد شبعت. إنني قد كرهت نفسي، كرهت شعري، كرهتك وكرهت كل ما كتبت، كلها كانت إليك، كلها بلا استثناء. كنت أكتب بالدموع في الخفاء، ثم أضحك حين يسألوني الأصدقاء، مداريا بالذبح دمعي إن أجبت، وأنكر أني ما عرفت الحب أو أحببت، وإنما كل القصائد ما هي إلا حالات من جنون أو خيال أو غباء. حتى أنت ربما لا تعلمين أنك المقصودة بكل ما وصفت، وبأنك معشوقتي وملهمتي وروح المعاني في كل ما ذكرت، ولكني بالفعل قد تعبت، وحان وقت الانتهاء. يا أيتها الأنثى الحمقاء، حان وقت الانتهاء، حان الآن أن أكف عن اشتياقي والجنون والتخيل، عن أوهام تمتلكني رغم وضوح كل شيء، لكني خالفت ظني واهما وأعلم أن هذا الحب يرحل، أن نهر الحب جف بعد أن كان لي منهل، واهما بأني ما زلت من عشاقك العاشق الأول، وأن كل الدنيا بعدي في عيناك لا تعني، كما كنت أنت كل شيء، وحتى الآن لم أتغير أو أتحول. حان وقت الرحيل، فدعيني الآن وأرحل، وأترك اللهفات التي بالصد ذبحتني، بكل مرة أقول فيك شعرا وفي عينيك أتغزل، وبالجنون أنتظر لتقرأيه وأطير فرحا حينما يعجبك فني، فتبعدين بينما أشعاري بين هذا وذاك تتنقل، ثم تعود لي حروفي كي تلمني، ويقسو قلمي حين كان عليك يسأل. حان وقت الرحيل، فدعيني الآن أرحل، وأترك شوقا كان عبئا ليته قد زال عني، وأكف عن صراخي كالأطفال إليك ولا أتهلل أو أغني، وأموت 1000 مرة حينما لا تسمعيني، وما عدت الآن وأتحمل. وحان وقت استقالتي من عالم الشعر والحب والتمني ومن كل عالمك، ولن أعود يوما وأتذلل، واعدا وعدا أخيرا، لن تجدي بعد الآن أي شعر فيك مني. كنت أحمق حين وهمت بأن الشعر فيك أجمل، إنني قد كرهت الشعر جدا، كيف أكتب لمن غدرها كالذئب التهمني؟ أي حماقة تجعلني أذوب عشقا في من ادعت كذبا أنها تعشقني؟ لا، لن أكتب بعد اليوم، ولو جذبني الشعر يوما أو غلبني، لن تكوني ملهمة الأبيات لو أردت للمسيرة أن تكمل، وهذا آخر ما إليه قلبي قد توصل. ربما وعدت قبلا بألا أكتب ثم عدت كالمغفل، أما هذا وعد حقا وسوف أفعل. لم يبقى الآن شيئا يمكن إليك أن يجذبني، وإن وجدت ما تبقى إنما سيكون كالرماد بعد هدوء نار أحرقتني. يا أيتها الأنثى التي كانت أمي، حبيبتي وابنتي وكل النساء، دعيني أرحل، إنني منك تعبت ونال عشقك الكثير مني. وحان وقت استقالتي من عالم الشعر والحب والتمني، حان وقت الانتهاء، إنني بالفعل انتهيت. وداعا أيتها الكلمات، إن صاحبة هذا الشعر امرأة صماء، فوداعا ولست أنتظر اللقاء، وداعا ولا تذكرين يوما كنت حيا أو بين الأموات كنت، وهذه نهاية القصائد، إنني منها اكتفيت.